غسالة الاطباق، الفيديو اللي اتطلب مني كتير جدا. ان شاء الله هقول لكم بالتفصيل يعني بشغلها ازاي، وهل ليها لازمة ولا لا، ونوعها ايه، واشتريتها منين، وكل التفاصيل. اول حاجة هتكلم عليها هو نوع الغسالة. نوع الغسالة اريستون. طبعا دي ماركة معروفة، اريستون ايطالي، ماركة معروفة ممتازة جدا. هتلاقيها موجودة في أي يعني معرض أدوات منزلية وأجهزة منزلية، طبعا موجودة في أي مكان. أنا اشتريتها من سعيد للأجهزة المنزلية في مصر الجديدة. ممكن تشتريها من بيتك نفسه لأن هو الوكيل بتاعها. طبعا الناس اللي سألتني قبل كده طب بيتك ليهم عيوب في يعني الصيانه وكده، بصراحه الحمد لله الحمد لله ما شاء الله لغايه دلوقتي انا ما احتجتهمش في الصيانه خالص، لان نوع الغساله نفسه كويس جدا. فانت لو جايبه جهاز مطمنه له عادي ممكن تشتري اي حاجه من بيتك، بس تكوني ضامنه الماركه اصلا بتاعتها. يعني ما جربتهمش في الصيانه بصراحه خالص، الحمد لله ما احتجتلهمش، ويعني ان شاء الله يعني ما يحصلش اي مشكله ان احنا نحتاج لهم. لغايه دلوقتي الغساله ممتازه، هي بقالها عندي حوالي 5 سنين، بس يعني ما شاء الله محتاجناش خالص صيانه، وممتازه جدا معايا. وهوريها لكم من جوه برضو دلوقتي. بسم الله. هي كده من جوه. اول دور ده طبعا بتاعها بتحطي فيه اطباق او كوبايات حسب مواعينك نوعيتها ايه، متقسمه اهي من جوه. لو عايزه تحطي اطباق، عايزه تمليها كلها كوبايات الدور اللي فوق، عايزه تحطي في الادوار اللي هي العلويه دي كده هو برضو فناجين، يعني يبقوا صفين كوبايات فوق بعض او صفين فناجين في الجناب زي كده، بتطوليها وتقصريها زي ما انت عايزه. والرف ده وترصي هنا برضو كوبايات يعني بقيت الاستخدام من جوه. بقيت من جوه هنا تقدري تحطي هنا برضو كوبايات، وهنا كده اطباق صغيره زي ما انت عايزه. وفي الرف الاضافي ده بتعلقيه كده ليه زي ماسكه من هنا كده، ومن جوه نفس الموضوع اهو. ده تقدري تحطي عليه السكاكين مثلا او المعالق الكبيره بتاعه الغرف كده، ده ليها المكان بتاعها. ده كده الرف التحتاني تقدري هنا تحطي اطباق. بصوا ممكن يعني امكانيه زي ما انت عايزه، ممكن تعملي دول كده وترصي اطباق، وممكن تقفليهم وتحطي حلل زي كده. ودي بتاعت المعالق والشوك والسكاكين، بتمليها بتاخد كتير جدا. بصوا يعني ممكن تحطي مثلا في العيون الواسعه دي بالشوكتين وبالتلاته، بتبقى في الجنب هنا كده. وزي ما قلت لك لو ما عندكيش معالق وشوك تقدري تفتحي دول وترصي فيهم الاطباق عادي. وده المكان الاساسي بتاع الاطباق، ده ما بيتقفلش والتاني اللي هم اول صف دول. ده كله برضو عايزه تحطي حلل حطي، عايزه تحطي اطباق براحتك، يعني ممكن يعني حسب مواعينك هي عباره عن ايه تقدري تستفيدي بيها. ده كده اول دور. هوريكم بقى بنحط المسحوق فين. المسحوق بتاعها بيتحط هنا كده، تفتحيها كده بكل سهوله، وبتحطي هنا المسحوق اللي انت مشترياه او الكبسولات بتاعه المواعين. وهنا ده المكان المخصص للزيت. الزيت ده فايدته التلميع، طبعا هكلمكم عنه بالتفصيل دلوقتي. والمكان اللي جوه ده في مكان اهو، ده بيتفتح زي كده، ده بيبقى بيتحط فيه الملح اللي بيجي مخصوص مع الغساله، عشان الميه لو فيها يعني الميه لو مش حلوه او فيها اي مشاكل عندك. ده الفلتر اللي بيشيل اي شوائب مثلا نزلت من المواعين، رزايه مثلا اي حاجه، فبتنزل هنا وانت كل فتره بتفكيه زي كده وبتطلعيه تغسليه اهو زي كده، بتطلعيه تغسليه وتركبيه تاني. ودي بقى الرشاشات بتاعه الميه. طبعا غساله الاطباق ما فيهاش فرش ولا حاجه، معروفه يعني، هي عباره عن رشاشات قويه جدا، ميه سخنه وبتعقم وكل حاجه. سهله جدا في استخدامها، بس اهم حاجه تكون المواعين ما فيهاش اي رواسب من الاكل، يعني ولا رز بواقي، رز بواقي اي حاجه، تبقى الاطباق ما عليهاش اي بواقي اكل خالص. بترصيها او بتشطفيها يعني سريعا كده تحت الحنفيه، او بمنديل بتمسحيها وترصيها في غساله الاطباق، بتطلع نظيفه جدا ومتعقمه وزي الفل. بس التشغيل الصح انك تكوني مش حاطه الحاجات لازقه فيها، يعني عشان اكون صريحه معاكم ممكن يكون ده عيب من عيوب الغساله، ان انت لو حاطه حاجات لازقه
يعني هي ممتازه، بس لو حطيت لها حله لازق فيها كده في القعر شويه حاجات كده محروقه بتاع، لا مش هتطلع، مش هتنضف. فاكون صريحه معاكم، غساله الاطباق حلوه لكن تديها مواعين نظيفه. شوفي انت بقى هتعمليها ازاي. يعني اطباق ما عليهاش بقى اكل، كوبايات ما فيهاش قهوه لازقه. انما اي حاجه غير كده عادي، يعني بتحطي اطباقك عادي مطرح ما اكلتي، اي حلل اي حاجه. بس انا باكد عليكي تحط لها، عشان ما تقوليش انا كرهت غساله الاطباق، دي ملهاش لازمه، دي مش بتعمل حاجه. لا هي ليها لازمه طبعا ومهمه، خصوصا لو عزومات عندك وحاجات زي كده، بتلملك الكوبايات كلها وتلملك الاطباق كلها. ولو الاطباق مش كتير هتحطي حلتين زي ما انت عايزه، لكن تديها الحاجات مش لازقه. هو ده السر بتاعها وسر تشغيلها بنجاح عن تجربه يعني. هكلمكم دلوقتي ايه الحاجات اللي بنحتاجها ليها. ده الملح اللي انا وريتكم من المكان بتاعه. الملح ده بينقي الميه، عشان اهو حتى هو مكتوب عليه اهو: يحسن الاداء، يزيل عسر الماء، يحمي من تكوين الجير او الكلس، يمنع تكون بقع الماء، وبيعمل نقاء كده في الميه 99%. يعني حاجه ممتازه. الملح ده مش بتحتاجي تحطيه عليها يعني غير كل فتره، يعني يمكن كل سنتين مثلا افتح المكان المخصص للملح ده واحط منه. طبعا ده ملح مخصوص للغسالات، مش هتستخدمي اي ملح عندك. هوريكم حبه منه كده اهو، بصوا شكله، يبقى هو ده شكله. ده مش الملح البحري ولا الملح الخشن، ده ملح مخصص للميه والغسالات الاطباق. وده طبعا الكبسولات اللي بقول لكم عليها. اوقات طبعا لما مش بلاقي الكبسولات دي بجيب النوع اللي هو البودر، بس بصراحه الكبسولات دي احسن بكتير عن تجربه في التلميع وفي كل حاجه. يعني بتطلع المواعين فعلا بتبرق، واحسن من البودر بكتير. يعني هتلاقي مثلا من ده بودر ومن ده الكبسوله، الكبسوله هتبقى احسن. وده الزيت زي ما قلنا، حتى مكتوب عليه برضو بيعمل ايه اهو: يشطف الرواسب، يسرع في التجفيف، يكافح بقع الماء، حمايه الطبقه الرقيقه، لمعان اكثر تألقا. يعني ده مخصوص حتى بيخلي الكوبايات بتبرق. الزيت ده هو زي صابون سائل او هما بيسموه زيت، لكن هو بيساعد جدا مع الكبسولة دي. وده اساسي من الحاجات المهمة. يعني مثلا ده كل 10 تشغيلات للغسالة بتضيفي منه. هوريكم دلوقتي بضيف منه فين اهو. بسم الله. ده كده المكان المخصص للكبسولة، بتحطيها تقفلي عليها كده. وده المكان المخصص للزيت اهو. زي ما قلنا كل 10 غسلات مثلا بتشوفي هي محتاجة ولا لأ، بتملي كده المكان ده. طبعا في فتحات زي كده بتبين لك كده كفايه ولا لا لغايه اما تتملي. بس كده مثلا. دلوقتي بقى هرص المواعين بتاعتي وشوفوا هي هتاخد مواعين قد ايه، عشان لو انتي بتفكري تجيبي غسالة الاطباق تقرري محتاجاها او مش محتاجاها. هرص دلوقتي المواعين ونشوفها مع بعض، هنشغلها مع بعض. كده خلاص انا رصيت غسالة الاطباق بتاعتي. طبعا زي ما قلت لك بتقسميها زي ما انت عايزه. لو ما عندكيش حلل انا هحط حله كبيره اهي، لو ما عندكيش بتكملي بالاطباق او باي حاجات عندك. وهنا برضو مليت كل الكوبايات اللي عندي اللي عايزه تتغسل، جمعتها كلها. وحاطه صف تاني زي ما قلت لكم فناجين والكنكات بتاعه القهوه. وهنا حطيت الرف الاضافي زي ما قلت لكم، حطيت عليه الكبش والمعالق الكبيره بتاعه الغرف او اللي بقلب بيها. وجمعت كل المعالق والشوك وحطيتها برضو في المكان المخصص ليها زي كده. بصوا خدت كل المعالق والسكاكين الصغيره وكل حاجه. طب ايه الحاجات اللي ما ينفعش نحطها في غسالة الاطباق؟ الحاجة الوحيدة هي الألمونيا، بتطلع مش حلوة ابدا، بتطلع يعني تقريبا مصدية، بتبوظ لك الألمونيا. لان طبعا المادة اللي بتغسل المواعين دي مش مناسبة خالص مع الألمونيوم.
او طريقه غسل الغساله، فبتطلع لك الحاجه كانها مصديه خالص. فنصيحه مني ما هتحطيش اي حاجه ألمونيا خالص في الغساله. اطباق مينامين عادي، بلاستيك، اركوبال، صيني، ازاز، استانلس. الاستانلس بيطلع بيبرق، المعالق بتطلع بتبرق ومتعقمه، حلوه جدا. طبعا انا حاطه الكبسوله معاكم بتاعه المسحوق اللي هي حطيناها هنا زي كده، بحطها اول حاجه قبل ما ببدا اهي. ودلوقتي هنشغلها مع بعض بسم الله. طبعا هي ليها كذا بروجرام. برضو احب اقول معلومه للناس برضو للافاده، يعني لو انت محتاره تجيبي نوع ايه ومش عايزه تجيبي مثلا اريستون وبتقارني بين الماركات، انا لما جيت اشتري طبعا سالت عن احسن الانواع. كان احسن الانواع وقتها بوش الالماني، بس ما كانتش موجوده. بس طبعا بوش ممتازه ممتازه. يجي بعديها بعد كده على طول ال جي، برضو ال جي ممتازه جدا، ويعني مش بعيده قوي عن الاريستون، لكن هي بعيده في السعر. يعني في فرق كبير في السعر، حوالي مثلا 3000 جنيه او 4000 جنيه في الفرق سعر بين الاريستون. نفس الحجم، نفس الامكانيات، نفس كل حاجه. والال جي، يعني ال جي طبعا يعني ما فيهاش كلام، ممتازه. لكن فرق السعر بس هو اللي خلاني جبت الاريستون. ان حسيت ان الاريستون نفس البرامج، هي نفس الامكانيات، نفس التعقيم، كل حاجه. فحسيت ان هي مش فارقه كتير، والاريستون عمليه جدا. كده الغساله خلصت، بس طبعا انا مش هفتحها دلوقتي لانها دلوقتي البخار شغال فيها قوي جدا، عشان خاطر يعقم بقى المواعين بعد ما اتغسلت. كده عدى دقيقتين على الغساله قفلتها يعني وخلصت. المفروض ان انا استنى اكتر من كده، بس انا عشان افتحها اوريكم برضو البخار. بسم الله. بصوا بقى يعني الحاجه بتبقى بتبرق وعامله ازاي، ما شاء الله. كل حاجه نطفت جدا، وكوبايات سخنه. يعني بصي ما تقدريش تمسكي الكوبايه من كتر ما هي سخنه، بتتغسل بميه سخنه جامد جدا، والتعقيم البخار بيبقى قوي جدا. بصوا مثلا الكنكات، بصوا بقى من جوه بقت بتبرق ونضيفه وبنضفوا جدا. بس الكوبايات مثلا اوريكم واحده برضو من الكوبايات، بس ما فيهاش اي حاجه وزي الفل وسخنين يعني. كوبايات سخنه قوي. وادي الاطباق كمان اهي، هفتحها برضو اوريها لكم. بصوا المعالق والشوك بتبرق، والسكاكين بتبرق، والحله كمان اهي نطفت جدا. بصوا شكلها بيبقى عامل ازاي. معلش ان كان الفيديو طول عليكم شويه، بس انا حبيت اتكلم عن كل التفاصيل يعني بدقه شديده، وما فوتش حاجه ما اقولهاش، عشان الناس اللي بتفكر تشتري غساله اطباق، او الناس اللي عايزه تعرف الانواع الكويسه، والناس اللي عايزه تعمل يعني تعرف ريفيو عنها. يا رب اكون قلت المعلومات اللي تهمكم. شكرا ليكم.